الولد مو هيجي مثل ما هم يتصوروا، يعني الولد كلش طيب والله العظيم، انسان اريحي. يعني كان اكو هناك فنانين اصلا رافضين وجودهم بالعمل لان هو موجود، يعني الموضوع تحسي اخذ اكثر من حجمه. لو انا الولد اشتغلت وياه وشفته ورا الكواليس، يعني شخصيته غير اللي الناس فاهمتها. انا بالبداية ما كنت امانه، يعني ما كنت اعرفه، بس بعدين من تعمقت بالموضوع وشفته الولد وسمعت هواي اشياء من عنده، لا الولد مو هيجي مثل ما هم يتصوروا، يعني الولد كلش طيب والله العظيم، انسان اريحي. ممكن تكون هي الصورة اللي ظهر بها يعني شوية سببت مشاكل. هي الصورة اللي ظهر يعني بها خلت العالم. البرنامج صراحة البرنامج يعني جريء صح، غير مناسب، يعني ممكن اكثر من وياك يعني. اني بس انا ما اقدر ما اتكلم عنه هو شخصيا، انا اتكلم عن البرنامج كله باللي بيه غير مناسب ممكن كعراقيين ممكن يسبب لنا يعني. اي فانا دا احكي عليه هو كشخصية، يعني انا شنو اللي طلع بيه، شنو اللي سواه، ما لي علاقة، لان هاي بالتالي حياته.